والندوة لها تاريخ إذا كان الشعب قرر أنها تنعقد في سنة 2019، وربما تدفع حوصلتها في سنة 2019. أرضية اللي تكون أرضية الكل، وتأتي معها من دون شك حكومة إجماع وطني، حكومة الكل، ويأتي تعديل دستوري يغير الشيء اللي لازم يتغير.